السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم حلقة جديده، جبت لكم واحد الشخص مهم دوز كل شيء، غنعرفكم عليه دابا. اجيو معايا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بخير خويا؟ بعد ساعة ولا عمل. ماشي مزيان؟ اللي عنده صحيحته وترينته يحمد الله. الله يحفظك. بغيت نسولك دابا على الحلقة اللي لابس، ونسولك على الطاقو ديالك، نسولك على اي حاجه، من بعد نسولك اسئلة اخرى. مرحبا. موافق تدوز معايا؟ عادي عادي. الله يحفظك. نسولك على الكاسكيطه، شريتيها؟ ماشي فابور، عايش فابور هاي. ياك؟ هاي عايش فابور. النظاره. تا هو فابور وفي الدجاجات. خويا بعيكه، بغيت تقول لي التيشيرت شحال داير؟ فابور، كلشي فابور، ديك السلطان خاصك تعيش فابور. هذاك. كلشي فابور. هذاك الطابور شحال داير؟ والله يعني بالنسبة لي أنا. زوم شفتي مزيان، سيف وقلب، تقدر تشرح لي انا؟ انا وقيت اللي ضربته، انا وقيت كنت قام في السلطة، الدريه ديالي اغتصاب عامين ديال الحبس. كانت معايا ومشات ديكلارات بيا، قالت لي ما جبت عليا شنو هي، وهادشي ما منو والو. صافي، وانت دير داك الطاطو؟ صافي، درت الطاطو، القلب، الانتقام، سيف. اش باغي ننتقم منها؟ ما جيتش شفت انا عندي خواتاتي، اللهم تمشي بحالها. دوزتي بزاف ديال الحبس انت؟ شويه، الحمد لله. شحال تقريبا ضارب ديال الحبس؟ شي 13 عام وشي 4 شهور. ضربه détail؟ détail. ياك؟ آه. اكبر شده كانت شحال؟ اكبر شده عامين ونص. ياك؟ آه. بغيتك تعاود لي اسرار السجون، كيف بنادم كيعيش تما. السجون بوحدهم، ما نكذبش عليك ما والو. انا عشت شي حوايج في السجون، راه دابا تتوقف مع بنادم، اقسم بالله العالي، دابا حاليا غادي تمشيو، اقسم بالله طيب الله شادين كرارط في الحبس. ياك؟ اقسم بالله العلي العظيم. هادوك كلهم اللي كيبينوا القوة ديالهم هنا في كاملين هادو، نسميهم لك واحد بواحد، والله شادين كرارط في الحبس كاملين، خدامين كرافه ولابسين بوطانيات بيضين. ما كاينش قباحه؟ صافي، القباحه كانت القباحه شحال هادي، دابا ما بقاش القباحه في الحبس، كلشي عايش بحال بحال. ياك؟ كانت السيبه وكانت دابا اللي يخرج ياكل العصا وقت الزواج. بحال الضعيف بحال القوي. بحال الضعيف بحال القوي. دابا كاين واحد يقول لك كمال السالو خرج شدك كيبرتق. تما داخل. تخول شي واحد يعذبك، تضرب شي واحد يعذبك، تغتصب شي دري صغير يعذبك. راسي راسي كان الاغتصاب في الحبس عندنا هنا في درب البادر في الصرفاو. هذا اللي هضرتي لي عليه دابا واش السجين ولا خدام موظف في الحبس؟ لا، هذا رئيس المعقل اللي خدام. هذا هو اللي دريسه الكلاب الضالة. ياك؟ آه. دابا اي كلب ضال هنا كيبان في ال civil. تهلا فيه تيرشمو. ياك؟ والله العظيم. ما بقاش دابا هذيك القباحه. راه ما بقى والو دابا، انا الله ارتحيت من سنة الالتزام ديالي، سنة الالتزام ما بقاش نبيع حشيش، ما بقاش نبيع فاليد، ما بقى ندير والو، باغي نتهنى. اش ما بقى والو، اش بقى؟ المشاكل، وفين ما مشيتي الحفير، وفين ما مشيتي كنا نعطيو، ولكن ما كيبقاوش الرجال، ما بقاوش العيالات، وعاد بقى كلشي كتتوحم. درب الطلبات، درب الصرمه كاملة تتوحم. خويا عافاك انا كنتوحم، خويا عافاك، ما غتجيب الموتين كاع ما تيعقلوش عليك بيه. اش غادي نبقى نلبس ميزانه من سعد عباد الله؟ ما تمشي ما شاريش شي حوايج مقادين. تبغى غادي تضرب في الموتين حياتك عذاب، امك في العذاب، باك في العذاب، كلشي في العذاب. ما تدخلش تبص العذاب الا زعلك. انا دابا بالنسبة لي انا كنحس براسي بخير، عرفتي مناش كنحس براسي بخير؟ غير من جهة الدولة. الدولة خاصها تعرف بلي السيد راه ما بقاش يدير والو، ما خاصهمش يتعداو عليهم، ما خاصهمش يظلموني. شوف الكاميرا باش يولوا يعرفوك مزيان. يا تنقول للدولة ما بقيت تنبيع حشيش، ما بقيت تنبيع فاني، ما بقيت تنبيع والو. انا الدولة تحميني وتبعد مني، عرفتي ولاو يهدوا فيا، وحده تهدد فيا بناتها باغا تصيفطني باغتصاب. واش انا غادي نشد الدريه عندها 7 سنين؟ راه ما غنغتصبهاش. قالت لهم شد لي بنتي دخل لي على الطواليت. لا ما يمكنش يطلع عليك، ما ديرش انت هادشي. انا كنعرف عليك الرجولة الصراحة. واش انا غادي نشد أنا الدريه نشد صغيرة؟ هادشي. واش انا مشدود هنايا على قلة الفتيات؟ حتى راه مصيبة، راه وليتي تدوي معاها دابا، راه دارنا ما مرتاحش فيها. باغا تصيفطك للحبس باي طريقه باش دير لي اللي بغات، مع هي كشوافه. فهمتيني اخويا ولا لا؟ لا، معاك. باغا دير الدور في الدار، وباغا دير الكارطه في الدار، والدريه دير عندها باش تشيطو، اللي مشات تبادر جات بات، اللي ما باتش ترجع عندها تكريلها سدالي في السطح. انا هادشي ما راضيش به، اللي تندوي على حقي رداتني كليب، رداتني مشيش، ردات فيا كلشي. ولكن انا حاسبي الله ونعم الوكيل، راه نهار غادي ندير شي حاجة راه غندير على الضرب وصاحبي. انت ما غاديش تعيش اخويا بحالك الحياة ديالك. ما بغاش 13 عام ضربت السجن، انا باغي نعيش la liberté ديالي يا صاحبي. الصيف جاي، شنو هي؟ 11 عام باش نضرب عند كبير وسط الحبس، 11 عام متابعه، وتحاولي تنساني يا صاحبي. الشباب ما عشتيش ديال خاطرك اخويا بحالك. ما تخرجش تضرب شهرين، 3 شهور تمشي، شهرين تمشي، شهر تمشي. ولكن ما كنتش عارف، انا كنت صغير وعباد الله حافرين ليا، عباد الله مدرقين على ولادهم هنا وتيعيطوا لهم، الو راك عايك كاع دار ودار، واش مخبي على ولدك ما تصيفطني انا للحبس؟ انا مشيت للحبس عرفت برجولتي. انا دابا تندوي تيشوفوا فيا كان المغرب كامل، ما تندويش على ود درب السلطان، تندوي على الرجال اللي ضربوا معايا وتيعرفوني. هما درب السلطان ما يبغوش يعترفوا برجولتك، غيبغيو يطيحوا بك. داك التليفون يقول لك هذاك ما يخليش عليه العذاب، هو العذاب اللي دايز عليه راه والله ما دايز على شي واحد. كاملين تنعرفوا واحد بواحد. عندك تنخرج الزيارة من 4 شهور 3 شهور، كيتهم هما من السيمانة كانوا رواكن، يدخل البنان لبابا ياكلو، يدخل المونادا لبابا يشربها، ويعيط لمو يهدد تجيب ليه الزيارة ويعطيها لبابا ياكلها. راه كانوا رجال، ولكن اكثرية شميت، اكثرية دايز عليهم العذاب، اقسم بالله وربي شاهد عليها. لا دارك ولينا كنعانيو من ازمة الرجال، ما بقاوش رجال كاينين اخويا. الرجال ما بقاوش دابا، الاكثرية الرجال راه ماشي الساحة كاملين القهاوي مريح لهم الرجال والنساء خدامين. انت مرتك خدامك، شنو انت؟ سير شنق راسك. فهمتيني؟ متفق معايا ولا لا؟ صح، متفق معاك. لا قليل بالنسبة لي والله حتى الرجولة قلالت. دابا اللي تدوي معاه مصيبة، اللي تدوي معاه راه كل ويغيب الغير. هذه ماشي علامة الساعة، هذه راه فاتت علامة الساعة، يا ربي تسمح لي. الرجولة ماتت. الرجولة ماتت واكثر من 200%. خويا بغيت نسول واحد السؤال بالنسبة لك، واحد النوع عاهرات المساجين. لا ما تقولش عاهرات، لو كان نساء عندنا خواتاتنا. المهم واحد النوع الا ما كانش الواحد حباس ومدوز حبس ما كتدخلش معاه في علاقة، اش ممكن تقول في هذا النوع؟ هذيك هي مريضه مسكينه شخصيا، هذيك ما شافتش خاص يكون قبيح وخاص يكون كذا، راه قبيح واحد الفترة، ولكن واحد الفترة راه ما غيبقاش قبيح، راه غيكبر، راه ضروري غيدوز عليه علامات ودين تودان. راه كل حكار عنده حكاره، ما كاينش شي واحد قبيح. خاصك تحترم الرجال باش يجيب الله من يحترمك. شو دابا انا كديداش شاد تيقاري، تقدر تجيب فيه 20 متر وتعدى عليا نضربو. ضربو. علاش؟ نعرف الله سبحانه وتعالى ما ظالمكش وما نعديش عليك. كيف تعدى عليا انا مشكلة. الظلم ما تبغيش. الظلم ما تنبغيش بصفة نهائيا. الظلم حرم الله على نفسه. فهمتيني ولا لا؟ صح، متفق معاك. انا دابا عايشين العذاب تنموتوا عرق بعرق. دابا ولا صاحبك تيبيع لك الكوفة، واش انت صاحبي وكبرتي وعايش معايا الكوفة تتقتل فيا عرق بعرق. الحمد لله. بغيت نسولك واحد النوع هنا كيعيشوا معانا ولا كيعيشوا في المغرب كله، كتلقاه هو كتشري شي حاجة زوينة ما كيحملكش، كيشوفك وصلتي شي حاجة ما كيحملكش. راه هو مريض مسكين. اشنو كتقول في هذا النوع هذا؟ راه هو مريض شخصيا. تنقول لك عباد الله ما تيقاش في راسها. كاين واحد النوع دابا انا مشى السبرديله ما عندوش السبرديله مليحة ما غيمشيش مع دريه. كاين واحد النوع تبان لي دريه غطول منه ما تيقدرش يوقف عليها، ما تيقش في راسها. الانسان يكون تيق في راسو كأنا شخص كأنا سميتي حمزة، راه انا هو حمزة، ايوا نقضي الغرض. فهمتي باش توصل لك ولا لا؟ متفق معاك. ماشي حتى هذيك لا بعيدة يعني هذيك ما نوصلهاش انا. شكون تشوف من الله؟ احترم انت كشخص وكراجل، نعامل كل شيء، نحترم كل شيء وما نتلوطش على كل شيء. راه اللي بغات كتجي لعندك. ما عمرني تلوطت على شي وحده في حياتي، شبعت الزنقة وقفي اجيتي في عالم شي ما كاينش. بغاتك راه بغاتك، كتقطع السلاسل وتجي عندك. واش نكذبوا على راسنا؟ دابا راه هذا درب السلطانه هو هذا. دابا راه 10 تلقى مع 10 واحد تيبغيو يدقوا في بعضياتهم. تيكون هو دريات باركين صاحبك تيبغي يقول لك بريكه واخونا هذيك بريكه بحال انت كليه بمونشيان. شفتي ولاو شي بركات دابا ديال الرعاوي ديال الشميت. كيبغي يتصور، كيبغي يتصور. كيبغي يتصور. قدام دريه. قدام وليه. كانوا رجال البركة كان فيها الاحترام. دابا انا بارك معاه والله ونعستي راه خلى لك التليفون في جيبك وموتي ديرها عاد غيعيط لك انت. تمشيو للسويق يتعداو على عباد الله، راه انت الطاطا راه انت المطيشه راه انت وعايشين فابور. واحد الطباشير في الساحة مسكين ما تيجي ديري ليه كلشي عايش فابور وربو ترامي. اللي كيبيع البيض. اللي تيبيع البيض والطاطا وحق الله العظيم الا تياكل نص درب سلطان فابور بالليل. اقسم النص شحال دير نص؟ دير 7 دراهم. ودير 100 ريال. 5 دراهم. واش 100 ريال باش يطلب 100 ريال؟ اه يمكن. كلشي ولا يطلب دابا، كلشي ولا يطلب خويا شي جوان، خويا شي كارو، خويا شي بزاف. وكون كنتو تحميونا وتحضيونا بزاف ونوكلوا كلشي. ما خلى حتى شي واحد يموت بالجوع. وانت من والله ما نموتوا بالجوع، كلشي business كلشي ياكل، ولكن انت راسك business وموسخ business تخسرهم باليا. والله ما نبقى ندير والو، نريح ارتاح مع راسي. والله ما نكذب عليك بالله. اي واحد دابا كيقدر business كيصيفطوه للحبس. راه اش غدير business تمشي للحبس. راه باينة هذه، راه تضر ولاد عباد الله. واش انت دابا نعطيك مثال، دابا انت تتبيع البوفه، انت البوفه عارف راه تقتل عباد الله، البوفه راه دمار شامل. تتبيع البوفه تضر عباد الله وتتقري ولادك في privé. اشرح لي هذه انت. تتضر في العالم كامل وتقري ولادك في privé. والله يا ولد القحبه غيقراو حتى غيقراو وغيبيعوا المطيشه في الاخر. ويعقل هاد الكلمة انا قلتها لك. غيخرج هذاك الشيء في ولادو. راه غيقراو حتى غيقراو ولادك وغيبيعوا المطيشه في الاخر يا ولد القحبه. وكاين واحد النوع اخويا حمزة دابا راه عايشين دابا هما كيمصوا دم الشعب، كيمصوا دم الفقراء، فهمتي؟ اكيد الفقراء تا ما بغاوش يتكلموا. تيبقاو يهبشوا. وفي نفس الوقت هذاك الشيء كيخرج لهم في ولادهم. ما بقيتي ما تاكل كل، ما بقيتيش ما تاكل ديها في كرك، ماشي غندير فيديو نبقى نجيب في عباد الله وكذا وكذا وكذا. نسى بنادم نعيش انا نعيش الكري، واخا نعرف نمشي ناخذ باطا ديال 60 سنين ونطلع دار نسد عليه ونعيش السعادة الكري، انا بالفرنك، سعادة بالفرنك. فهمتي شنو توصل لك ولا لا؟ متفق معاك. وبغيتي المشاكل، المشاكل ساهله، راه غتهبط دابا راه طوموبيل راهي غادا تضرب غدا المشاكل، غيجي بوليسي تا هو غضارب معاك غدا المشاكل. كانت واحد الوقيته انا بوليسي ما كان البوليس، كانوا مكاريب ديال البوليس بالعربية. شنو المكاريب؟ كانوا البوليس مكاريب شخصيات. دابا مشي معاه في البيرو تبرك معاه كبوليسي كشخص كرجل، دابا راه تبرك معاه ديال تشدو تبقى على الزبيب وتصرفيها، ما تيحترمك ما والو، انت مظلوم وما ياخذش لك حقك. دابا انا حاليا ما نكذبش عليك، ضرب شي شهرين، انا دابا شهرين ونعيش العذاب، اقسم بالرب وربي شاهد عليا، دابا انا شهرين ونعيش العذاب. نقدر نقول لك لا درت شي حاجة غندير على الضرب وجرح. ولكن اخويا حمزة ما بغيتش تورطتي للحبس مرة اخرى، ولكن العباد الله تيهبشوا عليا دابا وانا شاد تيقاري، ما بغيناكش تبقى غادي ضايع معاهم، حيت داك الشيء اللي باغيين هما هو تبقى ضايع انت. المهم انا بالنسبة لي انا ما نظلمش وما نتعداش وما نبيعش شي حاجة اللي غتضر بها ولا الشعب. حنا دوزنا بعنا، ولكن كنا صغار ما عارفينش. ملي بدا تيكبر وتولي بالحيتو وتضر في عباد الله، راه انت ماشي كشخص، انت كزامل وكقوال. ملي نضجتي دابا عرفتي داك الشيء اللي كنتي كدير غلط، كله غلط. كله غلط. دابا مع عباد الله تيبيعوا تيتخباو بعباد الله، حتى عندوش يقول لك انا غادي نمشي نتقدم لك البوفه من عند فلان، وراه هو اللي تيبيع فيها. شحال كيبيعوا بوفه؟ حتى بوفه كانت البوفه دابا مصاوبين الشبه دايرين لهم. خويا حمزة شي message الله يحفظك للجيل هذا، تبغى تنصحهم؟ ما نكذب عليك مولود الجيل هذا ما تنصحش، قول لهم شي هذا الجيل هذا تاكتيفا على المنكر، تاكتيفا على البغض، تاكتيفا على الحقد، تاكتيفا على كل شيء. واش مادام ما حانش فيها اختو ما حانش فيها، تقول لي انت قريتها تقري فيه انت، ما عنده ما يقرا. الحاجة اللي غتوصل لي message قول لهم يتفاداو ولاد عباد الله، اللي بغى يدير شي حاجة يفوتها دربهم وصافي. واخا كاينين دابا ما بقاتش عندهم شخصية، تدو العجل كان جاي تمشي يجيب لك 30 40 50، هذا راجل عنده شخصية. لا ها لا، وانت دابا ما حامل منك، وما تكون في الحبس وخصنا ندير لك في بيت واحد، عندك فين تضرب وتهرب، ما عندكش فين تهرب، راه غتضرب يشدك يشتف ربك على راسك. بصح متفق معاك خويا حمزة، الصراحة استمتعنا معاك في هذه الحلقة، ما بغيناش نزيدو نطولوها باش تقول شي حاجة. عادي ماشي مشكل، مرة اخرى مرحبا ان شاء الله. لقيتيني الله جاي ولقيتيني هابط من القريعه، ولقيتيني مسالي، عندي ما نقول لك بزاف والله العظيم. مرة اخرى نديرو، مرة اخرى ان شاء الله. مرحبا بك ودربنا. الصراحة استمتعنا مع الدري حمزة، الصراحة الرجولة. كنتمنى هاد الحلقة ديال اليوم تكون عجباتكم بزاف. باي.